كيفياتكم؟ كيفكم؟ ان شاء الله بخير، يخلي لي اياكم يا رب. اليوم اذا الله راد بساوي سودا مشوية. هون السودا مقطعتها ومغسلتها، حطيت لها فلفل هون. هلا بدي احط لها ملح، بدي ساويها مشوية بهالطريقة هيك. هلا عندي هون لي بدي احط لها كمان نفس الطريقة، ملح وفلفل. دعكة هيك منيح. هلا طبعا بدنا نشكها السودا. هحط قطعة لي هيك بهالطريقة هاي. هلا هحط السودا أنا اللي معاها هيك. أنا بدي أشوي السودا بهالطريقة هي، خليكن معي لحتى خلصهم. خلصت السودا مع اللية بهالطريقة هي. هون هلا هون بشك هي آخر قطعة. بس السودا أنا حشك البندورة الكرزية مشان أشويها معه بهالطريقة هي. هلا خلصت السودا والبصل مع اللية. هلا حشك البندورة الكرزية.